مرحبا بكم يا أصدقاء، كيف حالكم؟ سوف نحكي لكم اليوم قصة العميان الثلاثة. تقول الحكاية: إن رجلا لديه زوجة ولديه ولدا واحدا، وفي يوم من الأيام قال الولد لأبيه: أريد يا أبي 10 ريالات. فقال له أبوه: ليس عندي صرف، لكن خذ هذه 100 ريال واذهب إلى السوق واصرفها ثم ارجع. فقال الولد: شكرا يا أبي. فأخذ الولد 100 ريال وذهب إلى السوق وأخذ يسأل أصحاب المحلات عن صرف النقود، ولكنه لم يجد، حتى وصل إلى رجل أعمى ضرير يجلس في ركن من أركان السوق يسأل الناس. فقال له الولد: هل أجد عندك صرف 100 ريال يا والدي؟ فقال له الرجل الأعمى: ماذا يا بني، ماذا تقول؟ فقال له: هل أجد عندك صرف 100 ريال؟ قال الرجل الضرير: نعم عندي. فأعطاه الولد 100 ريال، فأخذها الضرير وشمها ثم طواها، وبعد ذلك وضعها في جيب سري تحت ثيابه وسكت، بينما الولد وقف قليلا ثم قال للرجل الأعمى: الصرف يا حاج. فقال له الرجل الضرير: ماذا تقول؟ فقال له الولد: الصرف، صرف 100 ريال. فقال له الضرير: 100 ريال، وأين هي 100 ريال؟ فقال له الولد: 100 ريال التي طويتها ووضعتها في جيبك الداخلي. فقال له الرجل: وهل جننت يا بني حتى تطلب مني صرف 100 ريال؟ أنت غلطان يا بني، أنا لم أخذ منك 100 ريال. فقال له الولد: كيف لم تأخذ منا وهي في جيبك؟ فقال له: أنا يا بني لو أملك 100 ريال ما جلست هنا أطلب من الناس المساعدة والعطف. فقال الولد: ولكني سألتك هل عندك صرف 100 ريال، فقلت لي نعم، وأعطيتك إياها. فصرخ الرجل الضرير وقال: هيا اغرب عن وجهي يا حرامي، يا كذاب! رأيتني رجلا أعمى وفقير، فأتيت تضحك علي، هيا وإلا ضربتك بهذه العصا. فتدخل الناس والمرة وقالوا للولد: ربما تكون غلطان يا ولد. قال لهم: لا تجننوني، أنا لست حراميا ولا لصا ولا كذابا، أنا متأكد أنني أعطيته ورقة 100 ريال ووضعها هناك في جيب سري، فتشوه. فقال الرجل الضرير: هيا اغرب عن وجهي وإلا ضربتك بهذه العصا. فقالوا له: اذهب يا ولد، اذهب، الله يخلف عليك إذا كنت صادقا، والله يسامحك إذا كنت كاذبا. فذهب الولد وهو حزين، ودخل بيته وهو يبكي، فقال له أبوه: خير، خير إن شاء الله يا ولدي، ماذا جرى وماذا حصل؟ فقال له: 100 ريال يا أبي. فقال الأب: فداك 100 ريال، هل ضاعت؟ فقال الولد: كلا يا أبي، 100 ريال لم تضع ولكني سرقت. فقال الأب: فداك. فقال الولد: سرقت عيني عينك. فقال الأب: كيف سرقت عيني عينك؟ فقص الولد قصته مع الرجل الضرير. فقال الأب: والله لو طلبها منك لسامحت، ولكن أن يضحك عليك هذا ما لا أرضى به، وهل تعرفه؟ فقال الولد: أعرفه يا أبي، وأعرف مكانه. فقال الأب: هيا. وذهب الولد مع أبيه حتى وصل إلى الرجل. فقال الولد: هذا هو. فقال الأب: الآن اذهب أنت ودعه لي. فقال الولد: هل ستضربه يا أبي؟ فقال: كلا، ولكني سأضحك عليه مثلما ضحك عليك، اذهب أنت الآن ودعه لي. فذهب الولد وظل الرجل واقفا بجانب الأعمى حتى حل المساء ورفع أذان المغرب. فذهب الرجل الأعمى ليتسول أمام باب المسجد، ولحق به الأب حتى وصلا إلى المسجد، وإذا باثنين من العميان جالسين في انتظاره، فسلم عليهما وجلس معهما وهو فرحان ومبسوط. وبعد أن قامت الصلاة، سأل واحدا منهم وقال له: كم جمعت اليوم؟ فقال الرجل الأعمى الثاني: لقد جمعت 3 ريالات. فقال له: بس 3 ريالات. ثم سأل الضرير الثالث: وأنت كم جمعت يا فلان؟ فقال: جمعت حوالي 5 ريالات. فقال لهم: اليوم أنا الباشا. فقال له واحد منهم: وأنت كم جمعت؟ فقال: أنا جمعت 104 ريالات. فقال له الثالث: جمعت 104 ريالات. قال: نعم. فقالوا له: ومن أين جمعت هذا المبلغ؟ هل أحد تجار زكى اليوم؟ فقال: لا، ولكني ضحكت على ولد من المبصرين وأخذت منه 100 ريال حتى أصرفها له، ثم أنكرت، وبعد مشاجرة معه ذهب وأظنه لن يرجع.
فقال الأب يعني ولدي ما كذب، وظل واقفا حتى خرج الناس من المسجد، وانصرف الرجل الضرير متوجها إلى بيته، ففتح الباب ودخل، فدخل معه الأب دون أن يدري، ثم ذهب إلى ركن في الغرفة، وحفر حفرة وأخرج منها وعاء وفتحه، ثم رمى ما في جيبه في الوعاء وأرجعه مكانه، ودفنه، ووضع الحصير فوقه. فقام الرجل أبو الولد وأشعل حريقا في بيت الرجل الضرير، وخرج الرجل الضرير من الغرفة. فدخل الأب هذه، وحفر وأخذ الوعاء بما فيه، وترك الضرير يصرخ ويستنجد بالناس لإطفاء الحريق. بعد أن أخمدت النار، ذهب إلى مكان الوعاء، فلم يجده، فجن جنونه، وأخذ يندب حظه ويبكي. وفي مساء اليوم الثاني، اجتمع العميان الثلاثة أمام باب المسجد، وكان والد الفتى واقفا بجانبهم. فقال واحد منهم وهو يكلم الأعمى الأول: خير إن شاء الله يا فلان، أراك اليوم ساكتا لا تتكلم. فقال له الأعمى: مصيبة يا أخوك، مصيبة وحلت علي، بعدما أخذت 100 ريال من الولد وأنكرت. فقال له: وما هي المصيبة؟ فقال: لقد احترق بيتي سرقة أموالي. فقال له الثالث: سرقة أموالك؟ وكيف سرقت؟ فقال له الأعمى: دخل علي واحد وسرقها. فقال له: وأين كنت تضع أموالك؟ فقال له: أضعها في وعاء وأغطيها، ثم أدفنها في أرض الغرفة. فقال له: يا لك من أعمى ومجنون، كيف تأمن أن تضع أموالك في وعاء ثم تدفنه؟ فربما ضيعت مكانه. فسأله: وأنت أين تضع أموالك؟ فقال له: في هذا الحذاء، ولا أخلعه إلا عند النوم، وإن خلعته عند النوم أضعه تحت رأسي، فأنا لست مثلك ضريرا وغبيا. فقال أبو الولد والذي كان واقفا يسمعهم: لقد أتي دورك أيها الحرامي الثاني، لابد أن ألقنكم درسا لا تنسوه أبدا. وفي اليوم التالي، أحضر أبو الولد معه حذاء في علبة، وأعطاه إلى الضرير الذي يضع أمواله في حذائه، وقال بعدما سلم عليه: ممكن أخلى هذا الحذاء عندك حتى أنتهي من الصلاة؟ فقال له الضرير: ممكن ونص، أعطني إياه ولا تهتم، واذهب أنت وصلي. وأخذه. وبعد دقائق وأبو الولد لا زال واقفا، قال الضرير: أظن يا جماعة قامت الصلاة. فقالوا له: نعم. فقال: أنا سأقيس هذا الحذاء، وإذا كان على مقاسي سأخذه، وأذهب قبل أن يخرج صاحبه. فقالوا له: هذا من حقك، ورزق وصل إلى عندك. فخلع حذاؤه القديم والذي يحتفظ فيه بكل أمواله، ووضعه بجانبه ولبس الحذاء الجديد. وكان الرجل أبو الولد واقفا، فأخذ الحذاء القديم ووضعه في كيس كان معه وذهب. وبعد أن لبس الضرير الحذاء الجديد أخذ يتحسس لعله يجد حذاءه القديم، فلم يجده، وأخذ يصيح: حذائي حذائي، حلال أموالي. وخرج الناس من المسجد وأخذوا يواسونه، بينما ظل هو يبكي حظه وطمعه. وفي موعد اليوم الثالث، تجمع الثلاثة أمام باب المسجد، وكان أبو الولد واقفا يسمع ويرى دون أن يحسوا به. فقال الثالث: أشفيكم ساكتين، ليش ما تتكلموا؟ فقال الأول: ماذا نقول؟ أنا وصديقي فلان خسرنا كل شيء، لكن أنت لازلت تملك كل شيء. فقال لهم: أنتم أغبياء، أنت وضعت فلوسك في وعاء ودفنته، وهذا وضع فلوسه في حذائه. فقالوا له: وأنت أين تضع فلوسك؟ فقال: أنا أضع فلوسي هنا، وأخذ يضرب بيديه على صدره. فقالوا: وأين هنا؟ فقال: تحت ثيابي، أطويها في قطعة قماش، وأنا لا أستحم إلا في الشهر، وربما الشهرين مرهن. فقال الرجل أبو الولد: جاء دورك أنت الآن، فإن كنت لصا مثلهم، فسيكون جزاؤك مثلهم، وإن كنت أمينا، فلن يصيبك مكروه مني. وفي اليوم التالي، أحضر أبو الولد صندوقا صغيرا، ووضع فيه حشرات مثل الصراصير والبراعص والخنفساء والجراد، وسلم عليهم، وقال للثالث منهم: يا عم، عندي صندوق صغير وفيه مجوهرات، ولا أستطيع أن أدخل به المسجد، فهل تسمح لي أن أضعه عندك أمانة حتى أنتهي من الصلاة؟ فقال له الرجل: نعم، وأمانتك في الحفظ والصون. فأعطاه الصندوق ووقف بجانبه ليرى ماذا سيعمل به، وبعد دقائق سأل من كان معه: هل قامت صلاته؟ فقالوا له: نعم، قامت صلاته.
فقال سوف أفتح هذه العلبة، ربما أجد فيها خاتم على مقاسين أو أي شيء يصلح لأهلي. قالوا له افتحها ولا يهمك، فصاحبها داخل يصلي. ففتح الضرير العلبة، وخرجت منها الحشرات وأخذت تمشي على جسمه ووجهه، فخاف وأخذ يخلع ثيابه حتى وصل إلى القماش الذي فيه فلوسه، فخلعه وهو في حالة هستيرية. فقام الرجل أبو الولد وأخذوا القماش الذي فيه الفلوس وانصرف، وترك العميان يصيحون ويلولون، وكل منهم يندب حظه العاثر وطمعه. فقال الرجل الضرير هذه هي نهاية الطمع والعمل الحرام.